انظروا الله عز وجل كم يحب نبيه. الله عز وجل أحيانا يقول في القرآن والضحى. ما معنى أنا أقسم بوجه حبيبي صلى الله عليه وسلم، أنا أقسم بشعر حبيبي صلى الله عليه وسلم. وفهمت الكلام؟ ماذا قلت؟ قال الله عز وجل أحيانا يقول أنا أقسم بمدينة حبيبي صلى الله عليه وسلم، وأحيانا يقول أنا أقسم بحياة حبيبي صلى الله عليه وسلم. وهذا البلد الأمين لا أقسم بهذا البلد. ما معنى؟ يعني أنا أقسم بالبلد الذي يسكن فيه حبيبي صلى الله عليه وسلم. مرتين قال لا أقسم بهذا البلد وهذا البلد الأمين. وأحيانا يقول لعمرك إنهم لفي سكرة يعمهون. أمنا يا حبيبي حياتك طيبة وطاهرة مثل هذا القدر حتى أقسم بحياتك. يعني الله عز وجل يحب حبيبه صلى الله عليه وسلم كم يحب مثل هذا القدر الشديد. والنبي صلى الله عليه وسلم يحب أمته. الله عز وجل يحب حبيبه صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم يحبه. النبي صلى الله عليه وسلم يحب أمته كم شديدا، حتى أكثر وأشد من أمهاتنا. أخبروني، هل رأيتم أما دعت لأولادها إلى 4 ساعات في الحرارة، في شدة الحرارة؟ رأيتم أما؟ لكن النبي صلى الله عليه وسلم دعا لأمته في الحر الشديد تحت أشعة الشمس، في الحر الشديد. ماذا قلت؟ الحرارة الشديدة النبي صلى الله عليه وسلم دعا لأشياء 4 ساعات إلى 4 ساعات. النبي صلى الله عليه وسلم يحب أمته مثل هذا القدر. النبي صلى الله عليه وسلم بكاء شديدا لأمته حتى تململ لأمته. ما معنى تململ؟ تربنا لأمته شديدا، حتى الله عز وجل ماذا فعل؟ الله عز وجل أنزل بعض الآيات لتسلية حبيبي صلى الله عليه وسلم. حتى الله عز وجل أنزل 100 آية من القرآن الكريم لتسلية حبيبي صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يكفيك البكاء، يا حبيبي يكفيك البكاء، يكفيك التململ، يكفيك هذا الحزن لأمتك، يكفيك. الله عز وجل ما قال لأي نبي من جميع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام مثل هكذا. قال الله عز وجل لكل نبي اعبدوا الله كثيرا، اذكروا الله كثيرا. لكن عندما جاءت نوبة نبينا صلى الله عليه وسلم الله عز وجل ماذا قال؟ يكفيك، لا تبكي شديدا، يكفيك هذا. وتفهمون؟ لا تفهم. النبي صلى الله عليه وسلم يحب، الله عز وجل يحب حبيبه صلى الله عليه وسلم مثل هذا القدر شديدا، وهكذا النبي صلى الله عليه وسلم يحب أمته شديدا. ونحن ماذا نفعل؟ هل نقدر حب نبينا صلى الله عليه وسلم؟ نقدر؟ نعم. هل نعظم حب نبينا صلى الله عليه وسلم؟ لا. كم كان يحب ونحن ماذا نفعل؟ النبي صلى الله عليه وسلم كان يحبنا ونحن نخالف النبي صلى الله عليه وسلم في الأعمال. النبي صلى الله عليه وسلم كان يحبنا وكان يدعو لنا كثيرا بالبكاء الشديد، بالحزن الشديد، لكن نحن ماذا نفعل؟ نحن نخالف، لا بالقول، بالعمل. بالقول نحن نقول نحن نحب النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا جدا، لكن بالعمل نخالف. نعم، كما قال الله عز وجل وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا، هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم، إيش؟ هذه سبيلي أدعو إلى الله. بعد اقرأ على بصيرة أنا ومن اتبعني. هذه هي السبيل، هذا هو الطريق، طريق الدعوة، هذا هو طريق الدعوة، سبيل الدعوة، هذه هي سبيلي. هل نمشي على هذا السبيل؟ نعم، ونمشي. نحن نقول ماذا؟ اخرجوا في سبيل الله يوم الخميس ليلة واحدة لا تخرجوا. كيف تعملون؟ كيف تمشون على هذا السبيل؟ كيف تمشون على هذا السبيل؟ يعني كيف ما قلت لكم؟ ماذا؟ بالقول نحب، بالعمل نخالف. قولنا عكس العمل وعملنا عكس القول، دعوانا عكس عملنا وعملنا عكس الدعوة.
ندعي بإيش؟ بحب النبي صلى الله عليه وسلم ونعمل في مخالفة النبي. يجب علينا أن نوافق في القول أيضا وفي العمل. كيف؟ مستعدون؟ مستعدون؟ من منكم يقدر ويعظم طريق النبي صلى الله عليه وسلم؟ من منكم يرفع يده؟ كل واحد. أنا هذا كل واحد يخرج في سبيل الله. كيف؟ حقا؟ حقا؟ إن شاء الله. من منكم يخرج في سبيل الله؟ في هذه المرة أنا أيضا آتي. هذه المرة أخيرة. ها؟ هذه المرة أخيرة؟ لا بس جميع. البشرة هذا وعيد هذه المرة. أنا مستعد معك. أنا مستعد. في كل مرة. صحيح. لكن نتجول في بعض الصفوف الأخرى أيضا تذهب. في ليلة واحدة أذهب إليكم، آتي إليكم أيضا وأذهب إلى كل صف إن شاء الله من صفوف المعهد. من كل صف يخرجون ما شاء الله، يعني كثير أكثر فأكثر يخرجون. نذهب جميع في هذا. كيف؟ مستعدون كلكم؟ اكتب هذا.